والله انا برايي انسب قرنه نفتحها من هون. شو رايك نفتح الباب من هون ابو حاتم؟ شو؟ منين بدك تفتح الباب؟ من هون انسب شيء ابو حاتم. شلون هي انسب شيء ابو بشير؟ من هون ما بتشرك البيت وما بيضايقني وبصير لحاله. ما بيضايقك بس بيضايقني الي، لا الك قرنه غير القرنه. شلون بيضايقك ابو حاتم؟ انا عم بفتح الباب من حيطي مو من حيطك. ما اختلفنا انه من حيطك، بس مالك ملاحظ انه باب بيتك صار مواجه باب بيتي؟ شو الفرق ابو حاتم؟ نص الحارة ابوابهم مواجه بعض البعض، هلا بابي رح يضايق؟ اخي انا ما بحب انفتح باب ومواجه بابي. الله يرضى عليك يا ابو بشير، لا الك قرنه غير هالقرنه، ما محزن تزعل مشان قصة باب بلا طعمه. عمي يا ابو حسين تيسر الله يحن عليك، بس ليلاقي قرنه غير هي القرنه بيبعت لك خبر. تيسر. حاضر. تيسر. واقف ابو حسين، شو الشغلة على كيفك ابو حاتم؟ الباب بده ينفتح من هون، لا تعرف.